يا بنات عاملين ايه؟ رجع لكم فيديو جديد عن مشتريات برضو وكده. حاجات المطبخ والرفايع. بس قبل ما نبدأ الفيديو متنسوش لايك وشير للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان توصلكوا كل الفيديوهات الجديدة. وشكرا لكل حد اشترك لي. ويلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة هوريها لكم الحاجات الخشب. في جبت دي اللي هي النشابة. اولا انا الحاجات دي انا جايباها زي ما قلت لكم. بدايات الحاجات اللي جبتها كنت جايباها حاجات بره المعارض من محلات وهايبر وكده، فممكن تكون اسعارها كانت غالية شوية. طبعا انا مش حافظة كل الاسعار، اللي مكتوب عليه السعر هقوله واللي مش مكتوب معلش اعذروني بقى. هو دي مكتوب عليها نشابة 60، معرفش ده مقاسها ولا كان سعرها ولا ايه، بس اكيد مش سعرها يعني. لا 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 مش سعرها، ما اعتقدش، هي نشابة وده المقاس بتاعها. تمام. وفي دي بحبها قوي، شكلها عسل قوي. بصوا ده الايد بتاعتها سيليكون. واهي. معلش اعذروني انا النهارده بصور بالنهار والدنيا دوشه بره، فاي اصوات كده سامحوني عليها. دي برضو كنت جايباها من هايبر. بس مش مكتوب عليها السعر، مكتوب عليها المنشأ والبلد والحاجات دي. تمام. في كمان جبت دي اللي هي المدق بتاع اللحمة والبفتيك والحاجات دي، وليها العلاقة دي. دي برضو كنت جايباها من هايبر، وكانت اهو مكتوب ب21، كانت ب21 جنيه. تمام. هي حلوة وحاساها ان هي تستحمل يعني ومتينة كده. دي ده الهون ده. احنا الهون اللي عندنا في البيت معدن، بس ما كنتش بلاقيه بصراحة. وكنت بلاقي حاجات بلاستيك وخامات تانية، بس انا حسيت ان ده لا ده حلو ده وهيعيش ان شاء الله معايا سنين يعني. فجبته وكان ب66، كان من هايبر. انا ممكن الناس تقول ان هو غالي، انا معرفش هو كده غالي ولا لا يا جماعة. انا فعلا انا خايبة في الاسعار وانه ده المفروض يبقى بكام وكده. ف يعني قولوا لي ايه رايكم في سعره يعني. هو كده كده انا جايباه من فتره طويله، فاللي هو مش هينفع ولا ارجعه ولا اعمل اي حاجه. بس انا الحمد لله مبسوطه بيه يعني. جبت ايه كمان؟ جبت الشياطه دي. الشياطه بتاعه الرز والحاجات دي. ده برضو بتتعلق من هنا اهي. وبرضو كل الحاجات دي كنت جايباها تقريبا من هايبر يعني. ب14 جنيه اهي مكتوب عليها. عجبتني يعني. في اشكال تانية كانت بتبقى نحاس من هنا كده، بس انا دي حبيتها لونها اسود وكده، حسيتها شكلها حلو يعني. آه ايه ده؟ دي بتاعت النشابة بتاعت الساعة دي. في ايه كمان؟ في دي اللي هي المقورة. اهي. دي كانت ب13 ونص. جبت اللي هي الخشب دي وجبت المقص ده هو مكتوب عليه ب25، بس ده ما كانش من هايبر، ده كان من محل عندنا كده. ساعتها الراجل قال لي بتنضفي من هنا وبعد كده بتقصي عشان السمك وكده، حتى اهي الصورة اهي موضحة. فبس مش عارفة ليه حاسة ان استخدامه هيبقى رخم يعني كده. على العموم ان شاء الله هجيب مقصات تانية يعني احجام تانية وكده واشكال تانية، عشان لو ده ايه ما نفعش معايا يعني. بس ده اللي هو متعارف عليه في بيوتنا يعني، حتى لو معرفتش استخدم بتاعة التقشير دي مش مشكلة خلاص. في ايه كمان؟ في دي انا هوريها لكم بسرعه كده عشان خايفه تعكس بصراحه. دي اللي هي كانت المقشره دي، او اسمها ايه؟ مش مقشره، كان اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ نسيت اسمها ايه. كانت من اخر العنقود وب16 ونص. فعجبتني جدا وحساها يعني. بصوا ليها استخدامات كتير، ليها كذا وجه تقطيع، 6 تقريبا، 6. ف حلوة يعني. جبت كمان المقورة دي. دي ساعتها يعني سمعت من بنات على اليوتيوب يعني كده انه
افضل من الخشب عشان الخشب بيفصل، لكن دي ما بتفصلش. هي خلي بالكوا عشان يعني السلاح بتاعها حاد جدا، فخلي بالكوا عشان ما تعوروش وكده. دي مش مكتوب عليها بكام، بس دي انا فاكراها، دي انا كنت جايباها مؤخرا من رنين، بس مش فاكره بصراحه سعرها كان بكام، تقريبا ب10 او حاجه، هو مش مكتوب بس مش فاكره بصراحه السعر، 10 12 حاجه كده. جبت المصفى دي كانت من هايبر برضو. هي دي بتاعت العصاير يا جماعة، دي اللي بنحط فيها الكركديه مثلا والحاجات دي، ولا ده لإيه بالظبط مش عارفة. ودي كمان مصفى تانية اهي، دي كانت ب17 ونص، دي برضو من هايبر. برضو لو حد يعرف دي بتاعت ايه بالظبط يقولي، لان يعني انتوا عارفين مش هقول لكم كل شويه ان انا خايبه يعني. في ايه تاني؟ بصوا حاجات هوريها لكم على السريع كده عشان هتعكس. ده البراد ده كان انا اسفه بجد مش عارفه اوريه لكم ازاي، عشان بيعكس وكده. ده كنت جايباه من هايبر برضو، هو مقاسه حلو وحجمه حلو يعني. والكنكه دي برضو، دي حسيتها اهي، دي حسيتها ان هي نفس هيبقى طقم زي طقم كده عشان لونه احمر. انا اسفه لو ما كنتش عارفه اوريه لكم، معلش، ده يا رب دلوقتي ما يكونش عكس يعني. في بقى دي كنت جايباها من اخر العنقود من فتره طويله، ومش مكتوب عليها السعر، ومش فاكره بصراحه هي كانت بكام، مش مكتوب، انا يعني حاولت ادور عليها بس هي اخر العنقود اهي. اه لا مكتوب عليها اوبس، انا اسفه التليفون وقع، ثانيه واحده بس كده عشان اجيبها لكم. طب ايه بس ليه انا حذفتها بعيد ليه كده يا اهي. دي كانت ب138 ونص اهي، مكتوب عليها من اخر العنقود. سوري. هي بتلف كده تمام. هما 7 قطع. دي المعلقة ممكن تستخدم للرز وكده، غرف الرز. ودي طلعي بيها ثواني كده عشان لو بتاع قريب، دي عشان لو هتطلعي بيها كيك مثلا ممكن تستخدم لكده يعني. وفي دي لو هتطلعي حاجة مثلا وفيها شوربة وكده ومش عايزة الشوربة معاها، ممكن دي تبقى صفاية كده. ودي ممكن للشوربة عشان مغرفة اهي. ودي للمكرونة السباجيتي. على فكرة دي الحاجات دي اول مرة اطلعها يا جماعة النهاردة، عشان مكنتش عارفة افتح العلبة من ساعة ما جبتها، اللي هو من حوالي سنتين كده تقريبا. دي ايه؟ دي مش عارفة دي ايه، لا بجد مش عارفة. جاتوه مثلا ولا مش عارفة بصراحة دي ايه. بس وهي دي كانت الحاجات اللي معايا النهارده، يا رب يكون الفيديو عجبكم، ومتنسونيش لايك وشير وسبسكرايب، وشكرا جدا ليكم، واسفه لو كنت طولت، واشوفكم الفيديو اللي جاي، وباي.